3 سنوات انا اقدم هذا البرنامج، هاي من اجمل القصائد اللي انا سمعتها. ما عاجبك مظهري؟ الوحدنا قل بستر، مو تجي قبال الخلق وتصيح للطور. الله رضا. يا اخي هسه من تنجرح، مو قبلك اتعور. الله. دقيت بابك بدي واسمع تقلهم علي، يقولوا لك تو طلع، ما نعرف اخباره. الله. وملقاك بالنسبة لي من نرجع من السفر واشتم العمار. الله. بجيت واحد قبل تابوت ابوه من وصل، طبق بجيب البكي والتهب خطار. ايش قد شاعر انت؟ الله يسلمك، من الجامع لحد هلي، ومو ما احب السفر، على لا تظل وحدك ما عابر الديرة. ولما عفتني ورحت لا جامع ولا هلي، من السحر للخير. الله. قلت لك اريدك عمر، مو وجهك الديرة، حاول ترد لولي لولي. هسه فوق المرض متحزم، ايش رايد؟ ايش رايد؟ خليني شي ثاني وعاملني مثل الطفل. شويني اذا عاند، شويني اذا عاند. بكيت وقلت لك اسف، واغلى شي دمع، اغلى شي دمع، ومشى بي الندم حد ما خلص صبع. شغير انا اللي ارفع حاجبي على الناس، تستفحل علي من ميز الطبعي.